الرؤوس قدامه، قام ينظر لهن رأس رأس ويسأل، لأن تدري أكو بعض الرؤوس غطاها الدم، أكو بعض الرؤوس عليها التراب، أكو بعض الرؤوس ما يعرفها يزيد، ما مشخصها علما. وهو يتخطى الرؤوس اجا وقف عند رأس جذبه الرأس، هو الرأس جذبه، أخذ يتأمل بي، يتمعن بي، نظر إليه وإذا سهم مكسور في عينه. فمن شاف هالرؤوس وشاف الله يساعد زينب، الله يساعد زين العابدين، شلون الموقف مر عليهم. قال لهم كيف كانت المعركة؟ المعركة شلون كانت؟ ذولا تدري يتزلفون له بالباطل، يتقربون له بالنفاق والرياء. واحد قال له لقمة سهلة، واحد قال له شربة ماء، قاموا يوصفون له بهالوصف، يتبجحون يتملقون. نظر إلهم كلامهم ما بيصدق، بس أكو فرد واحد منهم يهز برأسه. قال له هل لك رأي آخر؟ قال له إيه، إذا أعطيتني الأمانة إلي رأي آخر. قال له قل. قال له لقد واجهنا أبطال الصفا وفرسان الهيجة، لقد واجهنا قوم يستأنسون بالمنية استئناس الطفل بمحالب أمه. وسأل هنا يزيد لما عرف، قال لهم هذا الرأس إلمن؟ قال له لا، هذا رأس العباس ابن علي بن أبي طالب. هاي طبعا زينب واقفة، أهل البيت موجودين، الأطفال موجودين، كلهم يسمعون. قال لهم تكلموا، قالوا لي. قال له اتكلم، هذا شنو الموقف؟ قال له كنا 4000 على المشرعة، كشفنا بنزلة واحدة، نزل لنا نزلة واحدة كشفنا عن المشرعة بهجمة واحدة. قال له وما استطعنا له وما قدرنا عليه إلا غدرا. هاي زينب تسمع، أهل البيت يسمعون. قال له وكان صاحب لواء الحسين، قال له صاحب الراية. قال له أين الراية؟ جيبوها. يقول جابوها اثنين من الجنود حاملينها وهم يتمايلون، ما يقدرون يشيلونها، ما يقدرون يحملوها. قال له ماذا؟ قال له كمن له فلان فقطع يده فأخذ يقاتل بشماله، كمن له حكيم بن الطفيل خلف نخله فقطع شماله، لكنه احتضن القربة وأخذ يعدو كالأسد الضاري، كل هم أن يوصل الماء إلى العيال والأطفال. قال له ولكن رشقناه بالسهام كرشق المطر، سهم أصاب صدره، سهم أصاب عينه، سهم أصاب القربة. هاي زينب تسمع وتبكي، هاي زينب تسمع المقتل وهذا حالها. قال له ثم وقف متحيرا، وقف بحيرة من أمره. عند هذه اللحظة جاءه رجل ورماه بعمود على رأسه، ضربه بعمود على رأسه فخر على الأرض. عاد اسمع زينب شو تقول: عمت عين النهار ضيع لخوي. ذني الكلمات وداعة ابو فاضل يحرقن القلب. انا اتمنى تسمعهن وياي على كيفك، على كيفك. عمت عين النهار، عمت عين النهار ضيع لخوي، ضيع لخوي وخلى ناس اجناب تحدب ناقتي. اي والله عمت عين النهر ضيع ابو فاضل. من عمت عين النهر ضيع لخوي، وهسه ناس اجناب تحدب ناقتي، انا ما عندي اثر يبقى على قاع، انا ما عندي اثر. يبقى على قايا، وهسه حفان النهر عقب اخوتي. وبعد تقول له يا نهار، والله حكايه، والله حكايه. الله يوفق السيد رضا ابو شوكه، الله يوفقه. تقول له يا نهار ريتك تظل الجد ماي، يا نهار ريتك تظل الجد ماي، يا بخيل ايش حصلت من هضمتي، يا نهار ريتك تظل الجد ماي، يا بخيل ايش حصلت من هضمتي، ما كسر قلبك اخوي بحين صاح، ما كسر قلبك اخوي بحين صاح، آية زينب ترى انقطعت يمنتي. راحت اليمنى يا زينب، راحت. ما كسر قلبك اخوي بحين صاح، آية زينب ترى انقطعت يمنتي، ولك الخذيته هواي مني مو قليل. الله الله، الخذيته هواي مني مو قليل، ريت روحي ولا انت ماخذ هيبتي، انا حتى اخواني ما سمعوا لي صوت. واويلا، سوى بيك الزمان زينب، سوت بيك الدنيا سيدتي، انا حتى اخواني ما سمعوا لي صوت، وهسه طشت على المسامع ونتي. آي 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 آي، تقول انا حتى الليل ما شاهد لطول، انا حتى الليل ما شاهد لطول، هسه طول بعين ذباح اخوتي. ونت ون زينب بقلب محروق في مجلس يزيد، انا عباس بالله منين اجيب فرد ونه، فرد ونه، اجيب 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 وراوي حال اخت الغريب، اراوي حال اختي الغريب. ما نسينا.